بسم الله الرحمن الرحيم. داخلين اهو من باب المكتب، ادي reception ما شاء الله، ياخد قطعتين. وفي معانا اول حاجة جزء تاني من ال reception مقفول، غرفتين، غرفة من داخل غرفة. طيب. في معانا هنا ادي غرفة تانية وداخلها غرفة. في بلكونة هنا معانا ما شاء الله، بلكونة كبيرة جدا. طيب ادي معانا حمام، مطبخ. مش احنا اللي هنعمل كده، ما تقلقش. طب بص، ده حلو يعني. ادي غرفة تالتة أو غرفة رابعة، وادي حمام، وادي غرفة خمسة، ادي غرفة سادسة.